سلامتنا تقبلوا زخبركم تخاتاتلتنا كم وترون مكتتالكم بمقدام نلومي استدالوا علتا وزيناتات حزنا قريبنا لنا كسع فصامي مكتتالكم اي فلينا أرستاد زينا إسرائيل معربا وجماجم التكايدو زلا مسفحفح دو كبل بركت زبالة هجرات حتيتن مرحت سعود عرب قبصن أبزباوي معبالتات زتوكرة كلت أو ركب مكادم تحبيروم ورقاوي مو الأمريكا تمليس له قبل بريزيدنت دونالد ترامب حبيروم إيرترامس بيت مخرسب أوي مسالات كتتحقاقز قربت مهلاوا قليصا سلفي بالصقنا وتهدراوي متفنان زعرق وفرطات مقصالو إيرترا كسيسا زرزرات زينا يقصل مرحت سعود عرب قبصن أبزباوي معبالتات زتوكرة كلت أو ركب مكادم تحبيروم وراس عرات نقصنا سعود عرب محمد بن سلمان بريزيدنت قبص عبد الفتاح السيسي أبزباوي معبالتات زتوكرة كلت أو ركب مكادم مع كنا زينا حبيرن زبصوني أب كتما جدة سعود عرب استخايد ركب أم حيال كلت أوي زمدناتا سعودان قبصن بغندو دما أم مرقا زوباو السلام من سططان زتوكرة من بارو وقعوي مجلس إسات ناي كلت إنها قراتا رقاقيصوم أم عبالتات مأكلاي مبرق أمريكيتهم مزرابو مزحبرة مع كان حبريتا أشراء الأوسط أمونغو كلت إنها قرات مأكل النوتو زحلون نربح حزبتات كلت إنها قرات زقلقل دبلوماسيا ومسمارات كفوترو مسمع من حبيرهم كلتي مرحتي بزعبا معبالتات قازان تبقصو السلام بريزيدنت دونالد ترامب بسم ناي سلام بوردن حساب من لواطم هبز تحبرلو قلطف تباصح النسب أو حاجزات كرقاقت سويعم بسم مقعس فلسطيناويان ككار زوطن زخون عينت مدبات دما بمتكل كقاوم مخانم تحبيروم أبز ركب وغن كلتي أن هاجرات بركز زوالو سبب السلطانات بأكل كراخوبون كلو ناي هاجرا ودحنت حالفت كلتي أن هاجرات مستافهم كفلت تخايلو لهم قبصن سعوديان أم مرقات سططاك أحبحري وسان تراكز عوتا زصوع بوزحات وغنات أم مفتار حبارا وزباوي متخابز تسانح دخمتات ببوزحات زباوين حالتات كمزمز مصنحو كزخاخرو تسانحهم يوم بسن كدماك أحبحري مقابران معرفن بركز زبالو أهقراوي تبقصوتاتن معرف وتهدراوي معسكراتن يخون مهلاو يحبرن قبصي أبتتك أمنت مايات كحبحر حويسو أبركز زبالو قديات مس إثيوبيا حابيرا كسرح تقداسنة أحديرا مهلا وأبستقلتسلو إذا حابريتا نتا بسنكي عن داري لفنت حبرات إمارات عربن إثيوبيان حقوستو زي مخانا التحبر سعود عرب صبو زينا زي مخانو كحبر تسانيحيوم قبصي مسقالة أفريقيا وان محاضت بمتحببار أب قداي حتو بحر إثيوبيا فتحن مقراب تدالي مهلا وزحبرو من جسات أم سياناتو إثيوبيا أب قداي بوليتيكا تفاسسنيل حدقتات كتكبر كم تتصبى تقاليسيوم اتند في الصراح أبزا حلفة صومن ناو قدامي مينيستر إثيوبيا ملأخ أتحبر زالا قبصي كان منقس إثيوبيا أوتاوي مس تتصبى مهلاوا كحبر كأنيوم إذن في نابتي أم مفتح مياوي قريج التفاسسنيل لعول تقداسنة تحديرو مهلاو كحبر زصانحة بريزيدنت دونالد ترامب وننتقونه تلاقيخو مهلاو إزوات حبريتا ينتصرم إذا هصوص عدتنا بريزيدنت قبصي عبد الفتاح السيسي ناب سعود عرب دما مزي معبالتاس تأساسر كخون كم زغل تنتنتي يأمتوم إسرائيل أم عربا وقماقم التكايدو زلا مسفحفح دو كبل بركز زبالة هاجرات حتيتن إسرائيل بسم مسفح سفراتات أم عربا وقماقم التكايدو زلا مسفحفح دو كتبلو محصنتاتات هابز حياللو بركز زبالو مينيسترات وطاق قديات هاجرات نزوستان زخونن حواراوي مجلس إتاتاوتيوم إزي بسوني مينيسترات وطاق قديات سعود عرب برازيل فرنسا اسبانيا تركي قبصي قطرن ودب عرباوي ليغن بحبار زوصو نايكونني مجلسي زي حقاو قوبت إسرائيل أم عرباوي قماقم الدو كبل زحاتتيوم إذا مخبار دولاونتن مريتا وحدنتن كرقاقز زتقل مجلسي بدحر السممع مقرات تتصابقو أمون قعطو قجل حماسن إسرائيل يكايد مهلاو نتبسي حزر كبات تقالا لناي سلام سممع زواد مخانو إذا مجلسي نتصرم أبز حبراوي مجلس زلو دقف زقالت مسلم وورلد ليج نتفتات إسرائيل أنصارها قراوي حق مخانون أما كلام مبرأ حدا قنيا صعبين زفتر مخانونات بهيوم وانا صحافنا يزود دابة دكتور محمد العيسى أبزهابو مجلسي إسرائيل أم معربا وقماقم التكايدو زلا نتفتات نتي قبل أولاو نتاوي متكلات هاجرات سرز قبرة أهقراو لمدتاتن وعلاتن زواد بمخانو ودب حبرات هاجرات بهتصدو كبلو تسويعم أبز حبراوي تبقصو نايزان هاجرات زلو أرنا أزغربة دكتور محمد العيسى أب سلام سططان بغندو دما أبسب أو كبرتاز قدس هاجرات كدقفوز أو اعتاريبهم
ወርቃዊ መዋዕል አሜሪካ ተመሊሱሎ ክብል ፕሬዝደንት ዶናልድ ትራምፕ ሓቢሩ ኣብ ታሪኽ አሜሪካ ተመዝጊቡ ብዘይፈልጥ ናይ ደገፍቲ ድምጺ ንካልኣይ ግዜ መራሕ መንግስቲ ሕቡራት መንግስታት አሜሪካ ብምዃን ናብ ዋይት ሃውስ ዝመጸ ዶናልድ ትራምፕ ድሮ ኣብ ምድላዋት ናይ ፍርቂ እዋን ሚድተር ምርጫታት ምድላዋቱ ኣጻፊፍሎም ነዘን ዶናልድ ትራምፕ ኣብ ንጡፍ ስራሕ ዝጸንሐለን መዓልታት ኣተኪሩ ማዕለየ ኣልቦ ትንታነታትን ገምጋማትን ይሕብሮ ከም ዘሎ እዘን መዓልታት ንጸጥታውን ንግዳውን ኩነታት ዓለም ናብ ሓደ ማዕዝን ዘንፈታ እሞ ድማ ናብ ኣዝዩ ተኣፋፍ ክበሃል ዘኽእል ኩነታት ዝወሰዳ ካብ ኣገረምቲ ናይ ታሪኽ መዓልታትን ናብ ዝብል መደምደምታ ዝወስድ እዩ ኣብ ኣጋጣሚ ናይ ስቴት ኦፍ ዘ ዩኒየን ኣጋጣሚ ተረኺቡ መደርኡ ዘስምዐ ፕሬዝደንት ዶናልድ ትራምፕ ወርቃዊ መዋዕል አሜሪካ ተመሊሱሎ ክብል ገሊጹ ኣብቲ ንህሉ ኩነታት ተሃገርን ዓለምን ዝሸፈነ ዓመታዊ መደረ ናብ ስልጣን ካብ ዝምለስ ንድሓር ዘመዝገቦም ዓወታት ዘርዚሩ زحيلت زحشت زعبيت أمريكا تمليسالا زبالة دونالد ترامب إذن حج موائل ورقاوي موائل أمريكا كخوني كبل حابيروم ኣብቲ ኣጋጣሚ ናይ ኣባላት ሰልፊ ሪፓብሊካውያን ቦታታት ክመልእ እንከሎ ብዙሕ መናብር ናይ ኣባላት ሰልፊ ዴሞክራትስ ግና ሰብ ዘይብሉ ምንባሩ ዝገልጻ ዘለዋ ማዕከናት ዜና ተሃገር ብርቱዕ ተቃውሞ ኣባላት ሰልፊ ዴሞክራትስ ዘንጸባርቕ ምዃኑ ይትንተና መደረ ትራምፕ ዝጸንሑ ህዝባዊ ደገፍ ኣብ ዝምህምነሉ ዘሎን ባይታዊ ምርጫታት ኣብ ዝቃረበሉ ዘሎ እዋን እዩ ተዋሂቡ ዘሎ عبلالنت أبالا سلفي ريبابليكان أبايتو أمريكا زسكوفو بريزيدنت دونالد ترامب أب قطف زخونة نايوسانتات عنكيل تتسأميدو مهلاو تسابت أبات يرغاقتو ኤርትራ ምስ ቤት ምኽሪ ሰብኣዊ መሰላት ክትተሓጋገዝ ቅርብቲ ምህላዋ ሓቢራም ኤርትራ ኣብ መድያት ምርግጋጽ ሰብኣዊ ምዕባልን ሰብኣዊ መሰላትን ምስ ላዕለዋይ ኮሚሽን ሰብኣዊ መሰላት ሕቡራት ሃገራት ብቐንዱ ድማ ምስ ቤት ምኽሪ ሰብኣዊ መሰላት ክትተሓባበር ቅርብቲ ምህላዋ ገሊጻም ሚኒስትር ጉዳያት ወጻኢ ኤርትራ አቶ ዑስማን ሳልሕ ነዝሓበረ ኣብ መበል 58 ወቕታዊ ኣኼባ ቤት ምኽሪ ሰብኣዊ መሰላት ኣብ ዝለኣኾ ዘይቀጥታዊ ናይ ማንዛ መግለጺ እዩ ሚኒስተር ዑስማን ሳልሕ መግለጺኡ ነዚ ቤት ምኽሪ ብቐጥታ ዝምልከት ርእቶታት ከምዃኑ ብምሕባር እዚ ዝኾነሉ ቀንዲ ምኽንያት ውሁብ ኣህጉራዊ ለውጥታትን ቁልጡፍ ዝኾነ ተዛማዲ ጽልዋታቱን ዝደረኾ ምዃኑ ኣዘኻኺሩ إذا أخيبا أبتا أفاف أهجراو كنتات يكاد مهلاو زحبر مينستر عثمان أبو زح كبابيتات عالم كلو لوابز تخستلون سبأو كلو لواد دمان وبزحات حبرة السب قداي أبز قبرلون زول أقات أمام ميكيادو خصوص فتحاتنا من أمام لعول أهجراو تثبت مهلاو زخاخيرون إزبيت مخري شامبيون ناي سلام فتحن مرقال سبأو كبرن كخون أقداس مخانو زخاخر مينستر عثمان صالح قنع زخونة كتعات كايدن ترجم زلو وسانتات كوسدن أقداس مخانو أزخاخيرون إزبيت مخري مقصلتان مسارحن تاريخا وعبلالن وسن حيلتات قبل علىها قرادوب كوينو مقصالو استقصى مينستر قدات وصاي إرترا أطو عثمان صالح بسنكو دما بركز زبلا كابها قرادوب أبسقم كود كامس نحنا زخاخيرون بسم فولي سلطان بزبيت مخرز وهاب بارخو دما كينيو قدب جزي ألبو مخانو مخوني زي مخانو وغيسوم إرترا كما حلاف النتاويت أبال نايز بيت مخري نشدشت عمتات مقلقالات زخاخر مينستر عثمان نزنبر حلافنت بقبو متك أمان نحق انفتحن الدوم بالان بمزخخر نلعلي 13 عمتات ابتخطات تتسألمتات كسسب أو مسالات مصنحة مستي أوشت زبيت مخرز صانحة هنات أبركتو زمتات انزي مخانو أزخاخيرون قبل على إرترا بسم فولي سلطان تسجددو زركب فولي أجباب نايز بيت مخردما كينيو زي وصيتاوي مخانو حيالان هاجرات قبل على كالوت هاجرات علامات مسجداد زتقمالو اواناو ميلا طراي مخانو اتحساسيبوم إرترا عند قداي بين أو إجادات كوينا مقصالات زخاخر مينستر عثمان إذا قطع السجمتات كينيو زي حقاو مخانو نهانا تصمدو بايتا زي كفت مخانو نقط أباون بوليتيكاون حرنتات زبتات زقررني قبل حبيروم ኤርትራ ኣብርክ ዝበሉ ክልተ ኣውን ብዙሓን መድረኻት ግቡእ ዲፕሎማሲያዊ ኣበርክቶታት ተካይድ ምህላዋ ዝሓበረ ሚኒስተር ዑስማን በመገዲ ዓውድታት ስፖርት ስነ-ጥበብ ውርሻን ካልእን ሓያል ኣህጉራዊ ኣበርክቶታት መቕጻላ ሓቢሩ ምስ ቤት ምኽሪ ይኹን ላዕለዋይ ኮሚሽን ሰብኣዊ መሰላት ሕቡራት ሃገራት ድማ ሃናፅ ጽምዶታት ንምቕጻል ቅርብቲ ምህላዋ ዘኻኺሩ مبل 58 وقتا وأخيبا بيت مخري سبأوي مسالات أب جينيفا سويسرلاند أبستان قدلو وكالت بركت زبالة هاقراتي ساتوف ومهلا ومحبر بسنك حسرت باجتن نا بوليتيكا زازوون أكايدا أبالات هاقرات أب كبير نايك أسأل نتحط وديق ومهلا وزحبر بيت مخري سبأوي مسالات حبرات هاقرات صلواتاتو كاب عامتنا بعامتنا لحلحي خيد مهلاو بزحات تنتن تكحبرو ساني حميم سلفي بلصقنا وتهدراوي متفنان زعرق وفرتات مقصالو إرترا كسيسا
ኢትዮጵያ ብስም ሉዓላዊ ተባጻሕነት ናብ ገማግም ባሕሪ ኣብ ትሕቲ ዝብል ምስምስ ኣብ ሰፋሕቲ ዲፕሎማስያውን ወተሃደራውን ተህዲዳት ኣንጻር ኤርትራ ተጸሚዳ ምህላዋ ዝፍለጥ ኮይኑ እዚ ሕልሚ ኪንዮ ምውዕዋዕ ናብ ጭቡጥ ተጻብኦ ተሰጋጊሩ ምህላው ክጥቀጽ ጸኒሑ እዩ መንግስቲ ኢትዮጵያ ኣንጻር ኤርትራ ሓያሎ ወቀሳታት ምቕጻሉ እንከይኣክል ብስም ምእታው ሰራዊት ኤርትራ ኣብ ውሽጢ ዶብ ኢትዮጵያ ኣመሳሚሱ ብምፍርራሕ ዝተጎብአ ክልተ ደብዳቤ ናብ ኣህጉራዊ ማሕበረሰብ ሓደ ዲፕሎማስያዊ መልእኽቲ ድማ ናብ ኤርትራ መልኣኹ ኣይርስዕን ምዚ ብምትእስሳር ድማ ካብ ጠቕላላ ወተሃደራዊ ዓመታት ተሃገር እቲ ዝበዝሐ ክፋል ናብ ሰሜናዊ ዶባት እቲ ሃገር በቐንዱ ድማ ናብ ዶብ ክልል ትግራይን ሰሜናዊ ምብራቕ ኢትዮጵያን የጸጋዕ ምህላው ቀዳማይ ሚኒስተር ናይ ዝሰልፍ ዝርከቦም ብርክት ዝበሉ ሰበስልጣን እቲ ሃገር በቃላቶም ኣረጋጊጾም እዮም ነዚ ተኸቲሉ ሕጂ ኸኣ ኣንጻር ኤርትራ ዘነጻጸረ ተንኳይ ወተሃደራዊ ወፍርታት መቕጻሉ ኣብ መንጎ ክልቲአን ሃገራት ብምስምስ ምዕራግ ምትፍናን ሓድሽ ጂኦፖለቲካዊ ድራማ ክፈጥር ኩቱር ጻዕርታት የካይድ ምህላው ኤርትራ ከሲሳም أقدم أبيلو بشوعة لكاتت كل التشحن 26 بمينستري قدات وصاء إثيوبيا أمساخوتي محبرة ومراقبات استزرق حدب داب كم زنصرو إيرترا سراويتا كاميريت إثيوبيا أبزي سحابتلو إزي بسلفي بسقنا زمرح منقست إثيوبيا أنصار إيرترا تمتات أنسق قمتات كوسر مخانو حابيريوم سبسلطان بلصقنا نتي بسفح جنبارات نابلو لاونت إيرترا أنصاصيروم زكايد وزلو زي حقاو تግባራት ዝኾነነ መንግስት ኤርትራ ንኤርትራ ብምትኽታኹን ብምግሃዝ ሉዓላውነትን ብምኽሳስ ከንወትሩ ንሓቂ ግዳይ ብምግባር ንዘቤታዊ ጸገማት ህዝቢ ኢትዮጵያ ናብ ግዳም ክቅልብስዎ ይሰርሑ ምህላዎም ወቂሱም ቀዳማይ ሚኒስተር ኢትዮጵያ አብይ አሕመድ ብ22 ለካቲት ኣብ ክልል ሲዳማ ከተማ ሐዋሳ ንመበል 65 ዓመታት ዝተባዕለ ዝፉሉይ ስርሒታት በአካል ተረኺቡ ኣብ ዘስማዖ መደረ ኢትዮጵያ ንወተሃደራዊ ዓቕማ ካብ ልምምድ ምድሪ ናብ ልምምድ ባሕሪ ከም ዘሰጋገረቶን ካብ ሶማልያ ክሳብ ወደ ምጽዋዕ ዝዝርጋሕ ዞባዊ ገማግም ባሕሪ ዝሕሉ ፍሉይ ዝመልሚላ ምህላዋን ሓቢሩ ንሱ መግለጺው ኢትዮጵያ ብድሮን ገይሩ ዕርድታት ጸላእ ክድምስስ ዝበቅዕ ፍሉይ ሓይሊ ሃኒጻ ምህላዋ ገሊጽዩ ኢትዮጵያ ኣይተደፈረትን ኣይክድፈርንያ ክብል ዝፈከረ ቀዳማይ ሚኒስተር ኢትዮጵያን ላዕለዋይ ወተሃደራዊ ኣዛዝ ሰራዊት ኢትዮጵያን ዝኾነ አብይ አሕመድ ወተሃደራዊ ምድላዋት ኢትዮጵያ ኣብ ኣፍሪቃ ሰላምን ብልጽግናና መረጋጋጽ كمون هاجرات زوبا قرن أفريقيا دقافن والتان مخان زعلم مخانون نزن متقبار دما إثيوبيا نتي وتهدراوي سلطانا كامريت نابحري أساقا قراتو مهلاوا قليسيوم كابجاف سوماليا كسابجاف مصواع نأهوات زبطات عم مكلخال قبر شبرا بمدقاف أبزوبانا سلام الرهوان كان الرقاقتنا دمايلوم ኣብቲ መደብ ቃሉ ዘስምዕ ሓለቓ ጠቕላላ ስታፍ ሰራዊት ኢትዮጵያ ፊልድ ማርሻል ብርሃኑ ጁላን ኣዛዚ ዝፉሉይ ስርሒታት ሌተናል ጀነራል ሹማ ኣብደታን በብወገኖም ኣብ ዝሃብዎ መደረ ዝፉሉይ ሓይሊ ንፍሉይ ተልእኾ ተዳሊ ምህላው ኣሚቶም እዮም እቲ ተልእኾ እንታይ ምዃኑ ግና ዛጊት ኣይነጸሩን إذا معكنا زينا إثيوبيا بعينته فلي زبالة وتهدراوي مرئي زبل حلاق الزهابو وتهدراوي مناورة إثيوبيا ودب عسب بحيل نمحاز أبتفرار حلو زالها موتن كمون أمونغو منغستي فدرالن هو حتن حيال وطري أبسفن لوني تساليت أب إواناونتون تنقاي بحرياتون زتاكورا دما بوزح رئيتوتاتي وهابالون ሚኒስተር ዜና የማነ ገብረ መስቀል ኣብ ዝሃቦ ገብረ መልሲ እቲ ቀዳማይ ሚኒስተር ኢትዮጵያ ዝሃቦ መግለጺ መርዛምን ተኽታኹኒ ክብል ገሊጽዎም ነቲ ኣብ ዝሓለፈ ሰሙን ብወገን አዲስ አበባ ዝተኻይደ ወተሃደራዊ ምርኢትን ኣብ ተኣጋጣሚ ዝቐረበ መግለጺ ሰበስልጣን እቲ ሃገርን ኣመልኪቱ ግብረ መልሲ ዝሃበ ሚኒስተር ዜና ኤርትራ ኣቶ የማነ ገብረ መስቀል ኣብ መግለጺኡ እዚ ናይ ጉጅለ ብልጽግና ኣንፈታት ቁሉዕ ምጥሓስ ሉዓላውነትን ግዝኣታዊ ሓድነትን ጎረባብቲ ዘንጸባርቕ ምዃኑ ሓቢሩ ጸጥታ ቀሕ ባሕሪ ናይ ሙሓስ ሓላፍነትን ጉዳይን ናይተን ኣወሰናስኑ ዘለዋ ሃገራት ክብሪ ዝሓበረ ሚኒስተር የማነ ሰልፊ ብልጽግና ንዞባዊ ዕግርግርን ዞባዊ መጋባርያነትን አንቂዱ ይሰርሕ ምህላው ገሊጹ ተቃውሞታትን ምድሃኽ ብዝብል እንኮ ምስምስ ካብ ሕብራት ኢማራት ዓረብ ቻይና ቱርክን ኢራንን ብዙሕ መጠን ድሮናት ከም ዝካረ ዝንገረሉ ሰልፊ ብልጽግና ቀዳምነታት ቁጠባ ሃገሩ ካብ ዘፍቅዶ ደረት ተመጢጡ ኣብ ገዘብቲ ጂኦፖለቲካዊ መጋባርያነት ተጸሚዱ ምህላው ብዙሓት ተንተንቲ ክእምቱ ጸኒሖም ኣለው ህዝብታት ዞባ ቀርና ኣፍሪቃ ሰላምን ልምዓትን ዳኣምበር ትምክሕትን ምስፍሕፋሕን ኣይግብኦምን ዝብሉ ዞም ተንተንቲ መጋባርያነት ብዞባ ደረጃ ክብዳህ ዝግብኦ ታሪኻዊ ሕማም ምዃኑ ነዚ ብሰልፊ ብልጽግና ዝተኣንገደ ወተሃደራዊ ምርኢት ናይ ወጻእ ሓይልታት ብምውካስ የገንዝቡ
باركة خبركم تخاتاتلتنا نلومي زحزنا وزيانات تابز نفتصم كان وترو شير لايك سبسكرايب بمقبار تحستونا كتكتاتلو نعدم بسترفة سلام